ايه. ايه، زعما من الدوار هلسو جيت لفقيه بن صالح. اجي الهروبيه. وقول هك هكا، قولها، نقول وتصوركم ما كنتش نعرف انا اهل سوس من عند خالد النشاط، كي ندير نعرفك انا؟ نقول اقول حميد من الفقيه بن صالح، البريديه، دوار هلسوس، هكا قول. اجي العروبيه. او حتى العروبيه، العروبية مالها سهله، العروبية مخيره. زين، الحمد لله. نكون رزين حدا الفقيه بن صالح، وياك ما بغيتي الكبيره؟ اي، كبيره. الله، لا، الكبيرة جاك الميمون، الكبيرة جاك الميمون. شحال في عمرك ابو حميد؟ عندي 49. وراهي عندها 50، تديها. لكن اخويا انا عايز راه ما تنولدش انا. وزعما على اساس هي غتولد. نتلاقوا. هي راه ما بغاش، هي عندها 55، ها باش تكون عارف، ماشي 50. نزوج، ما كاين حتى مشكل. ونشوفوها هي واش تبغي. ها انت واش تدير في الخدمة ديالك حميد؟ فلاح انا، الفلاحه. على الفلاحه. عجباتك بالضحك ديالها؟ لا، ماشي ديك، انا مثلا ما عنديش وليدات، قلت اللهم هي يسترها وصح. تسترها وتسترك. تبقى تصنتوا لبعضياتكم. الله يخلص راك. واخا با حميد، اقطع انت، قطع انت وبقى كتصنتنا، حنا نعيطوا لها هي. يلا الكبيره، الكبيره، الكبيرة جاك الميمون وصغر منك، الكبيرة جاك الميمون وصغر منك. يا ربي تجاوبنا. عندك تكوني مدليه ودنك على الوالد والوالده، تصنتي لنا، حنا راه حنا غنعيطوا لك. كبيره، كبيره، la grande، la grande section، la grande. فين كتقرا؟ كنقرا في la grande. حنا كنا المتوسط الاول ولا البيت الاول، البيت الثاني. ما كتجاوبش، اش تزيد دابا؟ ماشي تنقصوا، عاودوا عيطوا لها. ها ما تجاوبش. كبيره، عيطي تضحكي معانا ولا تضحكي علينا؟ حنا نعيطوا لك وانت ما تجاوبيش. كبيرة وكبيره. حاولوا معاه اخويا، حاولوا معاه. كبيره، حيدي بحدا والديك، واش يتصنت لنا؟ راه جاك الراجل وصغر منك، اصغر منك ب6 سنين. اش بغيتي؟ واش بغيتي الكبيره؟ اش بغيتي؟ ها عينك ما غاديش ييبسوا. ها الكبيره. نعم. وكيفاش الكبيره؟ حنا كنعيطوا لك تدافع علينا بخ. وتقتلتيني يا الضحك، انا تنسمع راه ملي كيشاف الضحك. وفي اخبارك جاك الميمون. وسمعت كلشي. ايه، وهياش؟ وانت ما تتولديش وانا ما تنولدش، مالنا ولا لا؟ ها شنو الكبيره، شنو؟ وقال لك ما تنولدش ولا ما تيولدش، انا بغا نولدو. دابا اسمعيني، هو راه صغر منك ب6 سنين، تبغيه؟ واخا يكون، واي قال لك انا ما تنولدش، واش غندير فيه انا الولاد؟ انت ما بغيتيش يولد؟ ها؟ انت ما بغيتيش الاولاد؟ ولا راه ماشي هكاك، هو قال لك ما تنولدش. اه. واش انا غندير فيه الولاد باش يعود يولد؟ وشنو باغا انت؟ وشنو باغا؟ شنو باغا؟ ولا. يلا دابا واش بلاتي، واش نعطيوه النمره؟ لا لا، ما تعطيش، لا. علاش؟ اقول مسكين، الله يسهل، الله يسخر عليك. وعلاش؟ علاش؟ ها؟ وعلاش؟ ايوا ما تيولدش، انا راه بغيت وليدات. انت دابا عندك 55، زعما تولدي؟ نولد نولد. ايوا صافي، واخا. بغيت، ما كرهتش شي، ماشي انا واخا ما قادش في الصغار ولا الكبار، واخا يكون عنده 60 واخا 65، المهم يكون يولد. باغا الولاد انت؟ اي واخا، ولاش غنتزوجو حنا؟ حنا كان غير خليناه عامر. واخ. دعم معايا، دعم معايا. اش غداعى معاك؟ الدعوة ديالك كضرب في البرة وترجع، اش غداعى معاه؟ تتزوجي الراجل اللي غتزوجي نوضاش من ولاد، الله يهديك. تي دابا نسولك واحد السؤال الكبيره، وسامعيني، خليك من الضحك. خلينا دابا من الضحك. دابا انت الولد نهار غيدير 20 عام يكون عندك 75 عام، تقديه عليه؟ انت الولد دابا اللي غادي تولدي ولا البنية اللي غتولد تكون عندها 18 عام، انت تكون عندك 70 ولا 72، تقدي عليها في المراهقة ديال هذا الجيل هذا؟ حنا دابا ولادنا قدنا، عندي 20 عام وغيحمقني، اش بالك انت؟ ها الله ايوا يهديك. هو ما يولدش، لما كنتش نولد لما نبقى حدا امي مع ابويا. ايوا صافي، من حقك اختي، من حقك، انت تعرفي هو حقك. اللهم يسر ولا تعسر. امين. اللهم يسر ولا تعسر. سمع. دعي معايا، دعي معايا. وسيري، الله يسهل عليك، يلا.